اتفرجي على الحلاوه دي. قسما بالله بيعملوا عظم. بصي هما بيعملوا ايه دي؟ بيعملوا، بصي بقت حشره اهي. يا يعني مش سلام. حشره، يعني بقت شكلي حاجه طب بص دي، بص على قطعه الجبنه دي. انت متخيله؟ ما الكتاب. عمل كتاب من ال الخيار. اه شايفه ديت؟ دي ام 44 باين. دي هو بيقطع البصل الرفيعة جو ليه كده؟ شايف، تحس ان هي مش بصله اساسا. انا عايزة السكينة دي يا سيد. سكينه يعني في سكينه دلوقتي. بص بس الشغل عشان ما تقعدوش بس تقطموا. ابصي كتاب اهوت وجواه مش عارفه ايه. كتاب ايه ده؟ فراشة. اه طب بص على دي. اجرب ده ولا دي؟ الله. اتفضلي اتفضلي. انا عايزة اللي بتاع اللي بيقطع بيه دي. بيقطع ايه؟ ويعني هي انت وقفت بقى على دي يعني؟ يا عم بص طب دي. بصي اللي عملها ازاي دي، عمل مكرونه دي ولا شعريه دي؟ ايه دي؟ خس. خاص.